רשימת ניו-איספיה, שרצה למועצה המקומית ניו-איספיה, רשמה לעצמה תקדים בתור הרשימה הנשית הראשונה שרצה לבחירות ברשויות המקומיות הערביות. נסענו ניו-איספיה כדי לשמוע על האתגרים הניצבים בפני נשים שרצות למועצה, בחברה חמולתית ושמרנית. فعلا احنا هون قائمه اللي هي نسائيه نسويه مستقله لا عائليه لا طائفيه لا محزبه ومش تابعه على ولا اي رئيس اللي هو اسا عم بترشح الفكره بدت قبل 3 سنين عندي انا وانا حبيت انه خلص بكفي نشتغل من برا صار لازم نفوت لجوا ونكون قاعدات حول الطاوله المستديره يكون عندنا امكانيه ان نكون شركات في صنع القرار فكنا هيك كل خطيع يعني فهاي السياسي انا كانت كثير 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 تزعجني فبنقول احنا تعلمنا وكنا مبادرات وطلائعيات في كل المجالات ربينا اجيال فوين دورنا احنا وين دورنا من مصير بلدنا فاحنا لازم نكون شركات في تقرير مصير بلدنا في كل الاطر في كل المجالات لا يمكن انه نصف المجتمع مغيب جمعت حوالي مجموعة اللي أنا بفكر إنه الموضوع بهمهن ومن هاي اللحظة اللي تكونت المجموعة عمليا إحنا مشينا مسار تبنتنا جمعية كيان تنظيم نسوي ومن 3 سنين تقريبا إحنا منمر مع بعض في مسار تدريبي تأهيلي لما هو الحكم المحلي إحنا بدنا نفوت امرأة اللي جاي بفكر جديد جاي بفكر نسوي جاي بحامل معها احتياجات النساء إحنا مش بحاجة لكمان امرأة مع فكر ذكوري إنها تفوت على المجلس المحلي وتلعب اللعبة أو تظلها في نفس النهج اللي سابقيها فوتوا فإحنا هون يجينا نقول إنه لا النظرة النسائية مكملة النظرة النسائية شريكة في واجب بحتم علينا نكون شركات في إننا نتطوع لبلدنا في إننا نعطي بلدنا סוגיית ייצוגן של נשים בעמדות מפתח פוליטיות אכן סבוכה ומורכבת. ישראל נמצאת במקום ה-53 מתוך 145 מדינות במדד הפער המגדרי. ב-2016 אחוז הנשים נבחרות הציבור ברשויות המקומיות עמד על 14%. רק 2% מכהנות בתפקיד רשות העיר למרות ששיעור הנשים במגזר הציבורי עומד על 65%. 2018 فيش عندنا ولا أي امرأة اللي هي قاعدة في المجلس المحلي اللي تاخذ قرارات مهمة اللي هي قرارات اللي هي تابعة إلي لأولادي لأهلي لمجتمعي مش شايفة ولا مرة اللي هي موجودة هناك اللي تقدر كمان تأثر على القرارات اللي موجودة هناك التحديات الأكبر كانت داخلية عند النساء يعني إحنا ولا مرة نحطينا في هذا المجال ولا مرة نحطينا في هذا التحدي ولا مرة كنا ممكن نتخيل كيف ممكن تكون ردود الفعل بس دائماً كان في عنا خوف دائماً من معرفتنا لمجتمعنا زي ما حكيتي كان في عنا خوف يا هل ترى كيف المجتمع ممكن يتقدمنا למרות שכל רצונן של נשות הרשימה להגיע לייצוג נשי הולם במועצה המקומית ניו-איספיה, להנחיח את השיח הפמיניסטי ולשרת את כפרן, המציאות החברתית דתית זימנה להן אתגרים רבים. וכל אמרה אמנה עפיקרה היא בתוואג'ה תחדיית אלי שווי מוכתלפי ען לניסא אל אוכריית אלי פיל קאימי. מומקן יקון אינו לעלי אקל דאעמי פי תרשוחה, והק היא בתלאקי נפסה מוג'ודי לחלה, קבל אל מושתמע אלי כמאן שווי בתלע עליה פי נברה מוכתלפי, بس كمان مرة لحساسية الوضع ولكل موضوع العائلية والطائفية اللي موجود ومركب بالبلد لإله سنين فمش يعني مش بالهوين إنه تيجي اليوم امرأة تعلن إنه أنا مع قائمة نيو-إيسفيا أو مع مجموعة عصفوية أنا ففي من اللي بيقولوا أكيد إحنا داعمينك وإحنا يعني بدنا ندعم وإحنا بدنا مرأة توصل لهذا المركز وهذا المحل وتأثر من جوا بس يعني لو سمحتوا ما تذكروا اسمنا انا بقول طبعا زي ما في امكانيه كمان للرجال في امكانيه كمان للنساء في النساء في التقدم من كل النواحي ان كان في الرياضه ان كان في السياسه ان كان في الاجتماعيات ان كان في المناصب ومشاكل ذلك بالعكس انا بقول انه في عند النساء في طاقات وامكانيات جدا هائله اللي ممكن توصل فيها الى اعلى الدرجات اما اذا هن جايين كقسم فعال مع مجتمع من دون بتعرف فيمينيزم خلنا نقول بدون فيمينيزم فيش احلى منك حركه رائعه حركه ان شاء الله انه تعمل ثقل في المجلس بس بدون فيمينيزم
طبعا احنا بنشجع هاي الظاهره وان شاء الله انا بقرى كثير بنسخوها انه هاي الفكره مقبوله ومعنا جاي متاخره اما اجت هاي الفكره. والنساء عنصر اساسي في المجتمع وبدون النساء المجتمع بيضل على اجر وحده. بالنسبه لنا ترشحنا بحد ذاته هو نجاح، بس مش هو الطموح، احنا طموحنا اكبر بكثير من هيك. صح احنا ترشحنا وفي ترشحنا احنا بنفكر انه فتحنا الطريق لكثير صبايا ونساء اللي ممكن في المستقبل تعال نقول في الدورة الجاي انه هني يترشحوا، مش ضرورة بس سميرة او فاتنة او هدية او نيو عسفيا تترشح للعضوية للمجلس المحلي. رشيمات نيو عسفيا לא רק יצרה תקדים, אלא עשתה היסטוריה בכך שנכנסה למועצה המקומית עוספיה. יחד איתה נכנסו עוד 14 נשים ערביות למועצות מקומיות ערביות אחרות.